هلا والله أصدقائي، نصائح مهمة إذا تريد تحافظ على صحة بطاريتك، وبالخصوص هسه الأجهزة اكو يقولون ما نخليها 5 سنوات 6 سنوات ما تهتم، عادي ما يغيرونها، يعني حسب إمكانيتك. لذلك انتبه أثناء شحن الهاتف، لا تشحن الهاتف بالكفر لأن هذا يولد حرارة وضغط على البطارية وتأثر على البطارية بالمستقبل طبعا. لذلك أنصحك شيل الكفر، لا تخلي هاتفك كلش ينزل الشحن ماله 15 أو لل10 لأن هذا يأثر على البطارية، لأن هذا يصير يولد جهد على البطارية، لأن اعتباره نزلت كلش فتستنزف البطارية بقوة وطاقة. لذلك أنصحك عدم جعل الشحن مالك ينزل هذا المستوى، خلي مثل 40 وخليه على الشحن أحسن، يصير يعني جهد نصف الجهد، يعني يصير نصف دورة اللي هي 50، أحسن لك من ما تخليه ينزل أكثر من هذا العدد. شكرا جزيلا لكم.